العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وآل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فرئيس هذه الرحلة الثقافية والترفيهية الشيخ محمد علاء الدين الندوي حفظه الله ورعاه، عميد كلية اللغة العربية وآدابها بدار العلوم لندوة العلماء، والأستاذ الفاضل الشيخ مطيع الرحمن عوف الندوي المشرف العام على هذا المعهد الثانوي التابع لدار العلوم لندوة العلماء، وحضرات الأساتذة والضيوف الكرام وإخوتي الفضلاء، قبل كل شيء أحمد الله سبحانه وتعالى على أنه وفقنا لإقامة هذه الرحلة الثقافية والترفيهية. حقق الله عز وجل أمنيتنا وقد حلمنا بها، وهذه الفكرة تراودنا وتساور ذهننا منذ مدة طويلة، أن تكون هناك رحلة ثقافية وترفيهية يقضي الطلاب فيها خلال 24 ساعة في جو عربي، فهذا ما تيسر لنا بتوفيق الله سبحانه وتعالى. وثانيا، أتقدم بالشكر الجزيل والثناء الوفير على حسن إكرامكم وضيافتكم واستقبالكم وترحيبكم بنا، لأنكم بذلتم قصارى جهودكم في تذليل الصعاب وتوفير الإمكانيات والوسائل وفي تسهيل العقبات والأراقيل، وإن مثل هذا الإكرام من جهتكم أي من جهة المعهد الثانوي التابع لدار العلوم لندوة العلماء ليس شيئا غريبا ولا مستغربا، والشيء من معدنه لا يستغرب. نحن وأنتم ننتمي إلى الدوحة العلمية التي نادت نداء حارا: أنزلوا الناس منازلهم أو كلموا الناس على قدر عقولهم أتريدون أن يكذب الله ورسوله. فيا أيها الإخوة، هذه ندوة العلماء شجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. ندوة العلماء هي دوحة علمية دائما تعسل خليتها أعسالا كثيرة وفواكه جنية، ونحن بهذه المناسبة لا نقول إلا كما قال الأديب البارع الذي زار ندوة العلماء وكان اسمه علي الطنطاوي: لوددت أن أرجع إلى عهد الصبا والطفولة، وأتمنى أن أتتلمذ على شيوخها وأساتذتها وأرافق هؤلاء الطلبة الذين يدرسون هنا، فنعم هذا المكان ونعمة هذه الدار. وقد قال شاعر عربي، وقد نقلت هذه الأبيات في ورقة وأنا أقرأ أمامكم: يا ندوة كالشمس أشرق نورها، يا ندوة كالشمس أشرق نورها فيما نظن وبالجلال تجللا، يا ندوة في الهند أسسها الملا ومشت حثيثا بالعلوم إلى العلا، في كل أرض الهند فاح عبيرها وتأصلت في المسلمين تأصلا، يكفيك وعد الله جل جلاله، يكفيك وعد الله جل جلاله للدين حفظا حافظا متفضلا. أيها الإخوة، إن هذه الندوة لو أحصينا كلمات ندوة العلماء لتلخصت في 11 حرفا، وكل حرف من ندوة العلماء يدل على معنى غزير وعلى مفهوم واسع وعلى مدلول كبير. فالنون يدل على النور، والنون يدل على النصيحة، والدال يدل على الدعوة والدقة في الأمور، والواو يدل على الولاء والوفاء، والتاء يدل على التوحيد،
وكذلك التمسك بالكتاب والسنة. والألف يدل على الأمانة والأصالة، واللام يدل على لم الشمل وجمع الكلمة، والعين يدل على العربية والعلو والعظمة، وكذلك الميم يدل على المحبة والمجاراة، وأمثال ذلك من الكلمات. كل الكلمات لو أحصينا هذه الكلمة وذكرنا معكم تفصيل هذه الأشياء لطال بنا الوقت، فنقول هذه الندوة هي التي خرجت على العلامة السيد سليمان الندوي، وهي التي خرجت الإمام أبا الحسن علي الحسني الندوي، هي التي خرجت الشيخ مسعود عالم الندوي، هي التي خرجت الشيخ محمد الرابع الحسني الندوي، هي التي خرجت الشيخ محمد الحسني الندوي. فهؤلاء هم أرباب الأقلام الجرية، ولو صح التعبير لقلنا إنهم ملائكة البيان ورسل الكلام، تعترف العرب العرباء ببلاغتهم وبفصاحتهم. أيها الإخوة، تعرفون أنتم إن هناك طريقين منهجين لتعليم اللغة العربية: الطريقة المباشرة والطريقة غير المباشرة، direct method and indirect method. كلتا الطريقتان نافعتان خاصة في شبه القارة الهندية، لكن التجربة تقول إن الطريقة المباشرة لتعليم اللغة العربية هي الطريقة الفطرية، هي الطريقة الطبيعية، هي الطريقة القوحة، هي الطريقة الخالصة. كلما خضنا في هذه الطريقة استفدنا استفادة كاملة وجنينا ثمارا يانعة جنية. ولعلكم تعرفون إن الإمام أبا الحسن علي الحسني الندوي وإن الشيخ مسعود عالم الندوي كلاهما قد جرب هذه الطريقة الفطرية النافعة المفيدة. إنهما جربا في بداية الثلاثينيات من القرن العشرين وتحت إشراف العلامة محمد تقي الدين الهلالي المراكشي، وإنه ألف كتابا بهذه المناسبة: الباكورة الجنية لتعليم اللغة العربية للطلاب الندوية. فإن هذه التجربة كانت مفيدة نافعة صالحة جيدة واقعة في قرارة القلوب وفي أعماق القلوب. أيها الإخوة، إن الشيخ تقي الدين الهلالي المراكشي كان يقول إن تعليم اللغة العربية بدون إدخال أي لغة أخرى طريقة فطرية. أما ترون إلى بلال وصهيب وسلمان كانوا عبيدا غرباء، كانوا عجما طماطم، جاءوا إلى بلاد العرب، جاءوا إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، جاءوا إلى مدينة، جاءوا إلى مكة المكرمة، لكنهم بعد مدة أو في أقصر مدة إنهم تعلموا اللغة العربية. فإحياء لهذه الذكرى الخالدة، إحياء لهذه الذكرى الخالدة، إحياء لأمجاد السلف الصالح، نحن نقيم هذه الرحلة الثقافية والتعليمية والترفيهية لأن يعيش طلابنا طلاب ندوة العلماء في جو عربي يتكلمون خلال ذلك باللغة العربية صباحا مساء ليلا نهار، جلوسا وإيابا وذهابا وقياما وقعودا وطعاما وشرابا ولهوا ولعبا، إنهم يتكلمون بهذه اللغة. فإذا تكلموا ذلك فإن شاء الله إنهم يستطيعون أن يبدوا أما في ضمائرهم بكل سهولة. وإن هذا البرنامج كما سمعتم من الأمين العام للنادي العربي إنه يتقسم إلى التعريف بالنفس، وبرنامج الخطابة، وبرنامج طرح الأسئلة، وبرنامج المساجلة الشعرية، وبرنامج الأسئلة والأجوبة، وبرنامج الحوار، وكذلك برنامج دروس القرآن والحديث، وبرنامج الألعاب الرياضية، ثم في الأخير تقسيم الجوائز وتوزيع الجوائز. فأكرر شكري وتقديري للمسؤولين عن هذه الدار الذين رحبوا بنا ترحيبا حارا، وكذلك أشكر لجميع الطلبة الذين حضروا بهذه المناسبة واستمعوا إلى كلماتنا. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.